أسماؤه الحسنى لمن يدعو بها باب القبول به العطايا تمنح فادعو بها رب العباد فإنها نور به تحيا القلوب وتفرح الحمد تلهمه الطيور فتصدح والحمد في ألق النجوم ضياؤها وعلى الغصون الورد إذ يتفتح صلوا على خير الأنام وسلموا هو أحمد ولحمد بسم الله الرحمن الرحيم ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون صدق الله العظيم. الواجد الماجد الواحد الصمد يا رب أنت الواجد اتصلت فصول وجودنا بعطائه فهو الغني الماجد الأكوان شاهدة له بالمجد يتلو آية الورد الشذي الواحد الأحد الذي قهر العبادة فكان ما قد شاءه في كل شيء الله ليس كمثله شيء فسبحه ووحده فليس له سمي كل الخلائق في سجود دائم تسبيحه سبحان من أحيا الحياة وبوحيه الآيات يرسم نورها بحروفها وصل الوجود وفصله كحل به عينيك تبصر دائما نورا تفرد بين نور حوله نور جديد دائما بحروفه تفصيل نور قد تفرد قبله وصل وفصل دائب سنن الوجود جميعها بالحق تابعة له سبحانه الصمد الذي سجدت له كل الخلائق فهي في صف
في الصلاة. حاجات كل الخلق أحصاها وأنزلها على قدر به وجد الوجود. فبذا الخلايا كورت ذراتها، فوجودها هو نفسه عين السجود. وبذا الكواكب أشرقت، وطوافها حول النجوم له بكعبتنا شهود. والكون يسجد أو يسبح راكعا أو ساجدا أو بالقيام وبالقعود. وإلهنا الصمد الذي قد كرم الإنسان إذ للأمر والنهي اصطفاه. والناس منهم من أطاع إلهه أو من عصاه ولج في عصيانه. والله يكلأهم جميعا فضله ويزيدهم نعما على إحسانه. لكن لماذا الصالحون كم ابتلوا وطواهم الإملاق في أرسانه؟ ونرى العصاة حبتهم دنياهم فحصادهم ذهب على أغصانه. عملوا لدنياهم ومن يعمل يجد، لا خير في بر معطلة يداه. لكن من عملوا لدنياهم ولا يدرون ما الأخرى انتهوا لضلالهم. شد الخيال بهم حبال غروره وجرى فأودعهم يدي أهوالهم. لم يدركوا سر الغيوب وكم لها سر يهز يمينهم بشمالهم. فاحسب حساب الغيب لا تسقطه من تقديره الماضي لشد رحالهم. فلهذه الدنيا اتصال دائب يسعى لآخرة تتم بها الحياة. أسماؤه الحسنى أسمى من كل ذي حسن تم. ما غاب عن بشر علما وكل حسن نشهده. يا رب فارزقنا فيضا من نورها حتى ترضى، والحب ينتظم الأرض ويسعد الدنيا غده. الكون مرسوم رسما بحروفها عملا علما، أفراحها تجلو الهم ولكل آت موعده. زدنا إليك بها قربا، تمم بها فينا الحب، فقد أنار بها الدرب مسك الختام محمده. بها باب القبول
عند دعائكم فالحمد تلهمه الطيور فتصدح ولتبدأوا بالحمد عند دعائكم.